هذا هو أقدم سباح محترف في المنطقة الشرقية وبالضبط في قبويا ورأس الماء. هذا هو الحاج قبويا، لمن لا يعرفه راه معروف في المنطقة الشرقية كاملة، وخصوصا في رأس الماء قبويا. ها هو ما شاء الله عليه، هو كيستعد غادي يدير واحد القفزة اللي هي أسطورية في بحر قبويا وأمام أنظار الجميع. شوف يا سبحان الله، ما شاء الله عليه، ولديه أكثر من 70 سنة ما شاء الله، وما زال كيتحدى الجميع وكيقفز قفزات اللي هي رائعة ورائعة جدا. الصراحة حتى هو راه سباح محترف بمعنى الكلمة. هانتوما الخوت كما راكم تشوفوا هو كيستعد. يلاه الحاج، يلاه سير على الله سير، راه كيستعد الخوت. شوفوا غادي يدير واحد القفزة اللي هي أسطورية ما شاء الله. شوف يا سبحان الله، ركزوا لي على الحاج. شوف يا سبحان الله، سير على الله سير. شوف ما شاء الله ما شاء الله. وشوف غادي يختفى تحت الماء الخوت، شوف ما غاديش يبان. شوف صاحبو اللي نقز موراه بان، هو ما غاديش يبان لا واحد المده الخوت. حضيو الحاج فين غادي يبان، حضيو فين خرج الخوت، شتا فين.